السلام عليكم، مساء الأنوار، جمعة مباركة طيبة، إن شاء الله تكونوا بخير. أنا ça va الحمد لله. قبل ما نبداو la vidéo ما تنساوش تجيو هنا انستغرام، ها هو كاين، نخلي لكم la photo تاعو هنايا، خاطر انستغرام نكون فيه يومي وندير les stories ونحكي معاكم ثم. ونبداو هاد la vidéo اللي كانت انا هنا كنت درت المسلان، درتو في ال four. شوفوا هنايا واش درت. اول حاجة نحيت الشحمه هذيك، هو كان مشحم بسلامته، نحيت هذيك الشحمه الخشينه هذيك، نحيتها كاملة وخليته هو، شرحته هكا مليح بالموس وجبت الثوم. هو شوفوا كل ما تكثروا الثوم كل ما خير وخير. واش درت؟ كل ثومه قصيتها tranche ات رقاق وعمرت هذاك ال vide اللي كنت ندير فيه بالموس، عمرت مليح على برا وعلى الداخل. ومن بعد نوجدوا واحد la sauce اللي ندهنوا بها، واحد la marinade ندهنوه. هو من الاحسن كيما ديما نقول لكم الحوايج هذو يداروا الصباح ويطيب العشاء، sinon يدار في الليل ويتحط في الفريجدار. هو كل ما تشرب من هذيك الخلطة اللي نديروها له كل ما جا بنين. وهو يعني مش هكا بعد des fois شتو اللحم كي يعود في اصله مليح وبنين بملح ويطيب يجي روعه. وهذا اللحم كان ما شاء الله، شتو اللحم تاع العيد بنين بواحد الطريقة ربي يبارك، malgré مشحم mais même الشحمه تاعو بزاف بنينه تتكل، ولا تاكلوا فيها هكا ما يضركمش قلبكم منها. هكا كما راكم تشوفوا هنا عمرت مليح هذاك ال vide بالثوم، كما قلت لكم كثروا الثوم. شوفوا الثوم بقسمة كثرته بقسمة راح يجي بزاف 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 بنين. وهنايا راح نوجد له كما قلت لكم الخلطة تاع. شوفوا هنايا درت الملح، sinon تقدروا الملح تملحوه، الناس اللي دير والفلفل الكحل تقدروا ديروا له ملح وفلفل الكحل وحده، sinon تخلطوا كلش مع بعضه. هنا انا واش درت ملح ودرت les épices، درت راس الحانوت، الكركم والعكري، ديروا حار وحلو، فلفل الكحل الناس اللي دير فلفل الكحل. درت هنايا زوج مغارف كبار نتاع الخل، من الاحسن يكون تاع الثوم. هنايا نص مغرف كبيرة تاع la moutarde، و bien sûr la quantité تبقى حسب اللحم نتاعكم، حسب واش عندكم اللحم، parce que هو ما يحتاجش حاجة كبيرة، يتدهن برك. وكي تخليوه كل ما طول كل ما يطلق هذيك يطلق la sauce تاعو هذيك، ويزيد تسمى شغل يتمارينا كامل. وهنايا واش درت نص مغرف كبيرة نتاع طماطم conserve ونص مغرف هريسه، والهريسه ثاني الحار ديروا نتوما حسب الحار اللي تاكلوه. هنايا درت زيت زيتونه، تقدروا ديروا الزيت العادية، بصح زيت الزيتون تمد واحد ال goût روعه. شوفوا بقسمة تكون ريحتها على الاول هكا ما تجيكم باللي مستحيل راح يجي بنين ولا تزيد لكم الماكلة، بقسمة كي طيب فيها الحاجة en plus صحية خير من الزيت الاخرى. و bien sûr يبقى اختياري، نتوما ديروا واش تحبوا. وهنايا شوفوا اذا شفتوه جا عاقد بزاف تقدروا تزيدوا له زيت زيتون. وهنايا نعاود نحل هذا الجنحين تاعو، ندهن مليح لداخل كيما قلت لكم. ملح وفلفل الكحل تقدروا ديروه مع الاول، تاع ترشوهم مليح بالملح وفلفل الكحل. الناس اللي يديروا فلفل الكحل انا bien sûr ما نديروش في ماكلتي. ومن بعد تدهنوا الباقي، sinon تخلطوا كلش مع بعضه. وكما قلت لكم les épices، العكري انا هنا درت الحلو ما درتش الحار parce que درت شوية هريسه، نتوما تقدروا ديروا العكري الحلو والحار. العكري ثاني الحار يمد واحد ال goût روعه. انا الله غالب نيفيتي les épices parce que في الدار ما ناكلوش بزاف فلفل الكحل والحوايج هذو الحارين على جالة الكولون. كيما راكم تشوفوا ندهن مليح لداخل، من بعد نقفل عليه كيما هكا ونزيد ندهن على برا. هنا ثاني تقدروا تزيدوا ثوم مرابيه، كما تقدروا الثوم هذيك على الاول ما ديروهاش بالطريقة هذيك، خلاص تربيوها فرد مرة وتدهنوا بها كلش. علاه يقولك شوفوا الماكلة ماهيش science exacte، كل واحد يطيب بالطريقة اللي تعجبه، وكل واحد يدير الحال les épices اللي يستعملهم، كل واحد عنده طريقته في الطياب. ساعات تلقاو حتى الشيفان الكبار يقول لك نعطيوكم des idées، بصح اذا انت طيبي الحاجة هذيك بطريقتك ومليحه طريقتك تسمى ما عندكش مشكل فيها، ما كان لا تبدليها. يقولك شغل بدلي برك اذا الطريقة هذيك ما تنجحلكش، mais اذا طريقتك مليحة malgré راهي ماشي كيما طريقتي خلاص حاولي تعتمدي هذيك الطريقة ما تبدليش. شغل تهزي افكار برك، كل مرة تهزي افكار تجربي تلقاي باللي الانسان هذاك وزاد astuce بننتها. sinon الناس كل واحد كيفاه يطيب، والماكله راهي اذواق. ما تقدريش تجي عند واحد تقول له normalement ما ديريش فلفل الكحل، ولا بلا فلفل الكحل ما تجيش، ما كانش منها. الماكلة راهي اذواق وكل واحد يطيب بطريقته. قادر تطيبيها غير ما وملح وتجي بزاف بنينه، وكاين اللي يطيبها ويحطوا les épices كامل بصح ما تتكلش. يدين واذواق. كاين اللي تعجبو الماكلة بال goût مثلا تاع راس الحانوت، كاين اللي يقولك انا ما نستعملش راس الحانوت نستعمل غير الكسبه. و bien sûr كاينين ماكل اللي مثلا تلقاي ما يجيش فيهم فلفل الكحل ولا ما يجيش فيهم راس الحانوت ولا هذيك، هاي حاجة باينة. المهم مش حبيت نقول بلي الماكلة اذواق، ما نقدروش نفتيو ونقولوا مثلا علاه درتي هاك ولا هاك، باش الناس منه جاي ما تفتيش بزاف. كي واحد يعود يطيب تلقاو الانتقادات، درتي لها فلفل الكحل، ما درتيش فلفل الكحل ما تكلش، محال ماكلتك بنينه بلا فلفل الكحل. هذه هي. هنايا واش درت، غلفوه مليح خلاص papier cuisson وزيدوا له papier aluminium. حاولوا تغطيوه مليح خلاص، خاطر هو اصلا فيه الشحمه مع هذيك la marinade. من بعد راح يطلق واحد الماء، تما لو كان يتطلق في ال four يولي شغل يطحق ويدير لنا goût مش مليح. خاطر من الاحسن نغموه مليح ونخليوه يطيب لداخل، شغل كي يطلق la sauce هذيك تقعد غير لداخل مع هذاك اللحم باش يجي بنين. انا كيما راكم تشوفوه غموه مليح، بداو papier cuisson. Sinon papier cuisson باش يحكم لكم مليح بلوه بالماء باش يغلف مليح، parce que كي يكون هكاك شايح شوية يعذب هكا. ولوحوه في ال four يطيب. هنايا شوفوا بعد ما حليت عليه وطلق la sauce تاعو، هنا وما بقالوش، انا راهو طيب زبدة. انا برك اللي حليت عليه باش نزيد نهز من la sauce هذيك نفرغها عليه ونحطو شوي برك في ال four يتحمر لي، شغل يدي التحميره هذيك تاع الوجه وصاي. نسيت نقول لكم باللي حكم واحد ربع سوايع باش طاب، parce que علاه هو شوية كبير وانا قلت لكم خليته على راحته ربع سوايع قد قد طاب لي كيما راكم تشوفوا. وهنايا كانت جاتنا اختي عزوجتها وسلفتها تعشينا كامل مع بعضنا. كانت فوتنا عشية ما شاء الله، والعشاء جا عسل على قلوبهم. ان شاء الله يعاودوها وان شاء الله مرحبا بهم في كل وقت. وكانت عزوجة اختي انا ذقت عندها مرة التاي في دارها وهبلت عليه. شوفوا دير واحد التاي بنين بنين بنين، شوفوا بقسم نحكي لكم. ومسكينه كي شافتني بلي عجبني هذاك التاي ولات à chaque fois وين تجينا اختي ولا وين تجينا هي زيارة تجيب لي معاها التاي. نقولها كثر خيرك بزاف بزاف بزاف. خلاص خالتي فاضلة ربي يهنيك. وسلفت اختي مريومه دارت لي هذه البسبوسه نتاع الرغده، تشوفوا صحية بقسمة تاكلوا منها ما توجعكمش. انا كليت منها حتى شبعت وبزاف بنينه بزاف. وهنايا كنا سهرنا فوتنا سهره مع بعضنا، ان شاء الله ربي يدوم لمتنا. وديما نقول لهم مرحبا بكم الناس الطيبة، ربي يدوم لمتنا وربي يطيب عشرتنا ان شاء الله. وهذه هي وصلنا لنهاية la vidéo، ان شاء الله تكون la vidéo تاع اليوم عجبتكم. ما تنسونيش ب les j'aime و les commentaires الباهين كيما نتوما. مع السلامة.